كان إسلام سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه له منفعة كبيرة وأثر بالغ في الدعوة الإسلامية في بدايتها. يحدثنا بذلك سيدنا عبد الله بن مسعود رضي الله عنه وأرضاه يقول: ما زلنا أعزة منذ أسلم عمر، ولقد رأيتنا وما نستطيع أن نطوف بالبيت ونصلي حتى أسلم عمر، فلما أسلم قاتلهم حتى تركونا فصلينا وطفنا. وقال أيضا سيدنا عبد الله بن مسعود: كان إسلام عمر فتحا، وكانت هجرته نصرا، وكانت إمارته رحمة، لقد رأيتنا وما نستطيع أن نصلي ونطوف بالبيت حتى أسلم عمر، فلما أسلم قاتلناهم حتى تركونا نصلي. ويقول أيضا سيدنا صهيب ابن سنان رضي الله عنه: لما أسلم عمر بن الخطاب رضي الله عنه ظهر الإسلام ودعي إليه علانية، وجلسنا حول البيت حلقا، وطفنا بالبيت، وانتصفنا ممن غلظ علينا ورددنا عليه. كان هذا كلام سيدنا صهيب بن سنان. صدق من قال في حق سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه حينما أنشد شاعرا يمدحه فقال: أعني به الفاروق فرق عنوة بالسيف بين الكفر والإيمان، هو أظهر الإسلام بعد خفائه ومحى الظلام وباح بالكتمان.